تعالوا اشوفكم ارخص وجبة بالعراق كله. طبعا نزلنا هاي الوجبة من ام شوقي، فاصوليا. هاي من تجون تاكلون راح تتذكرون الكلام مالتي، يذكركم هاي التمن ومرقه، تذكركم بايام قبل شلون كانت امهاتنا تسوي لنا التمن ومرق بالبيت. اغلب العمال اللي موجودين بالجمهوريه يجون ياكلون هنا يمنا. السلام عليكم، أنا مشوقي، أنا أبيع تمن ومرقة، أنا بسوق الغزيل مجاور جامع الخلفاء. انتم روتكم يعني شو تساعدونا تساعدوني. صار عندي حادث ووقعت، صرت مقعدة، هسه ظلت بس بنتي خطية بالمطبخ، ويا النفس عزيزة، أنا نفسي غنية، ويوم مرضي ويعني ودواياتي وهاي ما نزل كرامتي. لا، ان شاء الله كرامتك مرفوعه. اي والله. هاي الناس البسطاء كلها تجي تاكل يم ام شوقي. حتى الاغنياء. حتى الاغنياء. والله. هذا كله سعره بس 1000 دينار. ام شوقي تقدم الاكلات الشعبية البسيطة وكل الفقراء تلقاهم ملتمين يمها. عنوانها ساحة الوثبة باتجاه سوق الغزل خلف جامع الخلفاء، وعنوانها موجود بخرائط جوجل.